صباح الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette DZ. راني معكم اليوم باش نديرو un plat économique sans viande. En même temps, c'est un plat très riche, riche en fibres, riche en fer et riche en calcium, كيما راكم تشوفوا فيه très très présentable و يعني un bout de viande ولا viande hachée ولا poulet haché, ما فيه والو, pratiquement que des légumes ou autre chose. Il y a un légume où il y a des fibres aussi. درت لكم شويه suspense. نجوزو ان شاء الله مالا ونوجدو هاد le plat كيف كيف هكذا حتعرفوا كامل المكونات ديالو. En premier واش حندير؟ عندي هنايا شويه بصل كيما راكم تشوفوا، قليتوه شويه زيت، نزيد له شويه ملح وشويه فلفل الكحل. Voilà، عندي une quantité تاع السلق كنت غسلته وقطعته صغير، راح نزيدو من الفوق وهو تان راح ندبلو بالعقل مع البصل هذاك. Et en même temps حطيت هنايا كاس روز حطيته يغلي في الماء سخون. انا راح نكمل ندبل السلق ديالي ونعاود نولي لكم ان شاء الله. هنا راح نجوزو l'étape suivante. الروز ديالي هاوليك بعد ما غلا، وهاوليك les épinards، يعني السلق ديالي après ما دبلتو. راح نزيد les épinards ديالي للروز وراح ندير une quantité تاع ال fromage râpé. هنا تقدروا يعني ما ديروش، هو باش يزيد البنه تاني le plat ديالي. وراح نخلطهم هكذا كيما راكم تشوفوا، نخلطوهم bien. هنا après ما خلطت واش راح ندير؟ راح نبدا نحكم une quantité تاع هاد le mélange هكذا، يعني في la quantité كيما حبيتو، ديروهم كبار ديروهم صغار، au choix. Voilà، راح ندير هكذا فراغ هكذا، un creux، راح ندير un creux هكذايا في الوسط ونحكم شويه تاع le fromage ونديرو في الوسط، نغلق عليه. ونعطيولو les formes اللي حبيتوهم هكذا en boudin ولا حبيتوهم مدورين des boules، يعني c'est au choix. انا حنديرهم شويه بالطول هكذا، je donne une bonne forme ونبدا نوجد la panure ديالي. عندي la farine، les œufs et la chapelure. نبدا نجوزها en premier في la farine، نحطها هنا في les œufs et en dernier نديرها في la chapelure. Voilà، هادو هما les croquettes دياولي. ندير la chapelure partout. Voilà، هامليك هنايا كيما راكم تشوفوا. انا راح نكمل la quantité اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. نجيو نوجدو la sauce اللي نوجدو هنا. Après ما كملت الوسمو ديالي les croquettes، راني درتهم في ال congélateur شويه، يعني كان 15 minutes قبل ما نقليهم. هنا واش عندي؟ هنا عندي شويه توم راني قليته في شويه زيت، نزيد حبه طوماطيش حب râpée، نجي ندير شويه تاع فلفل عكري donc paprika، شويه تاع ملح، ندير شويه ملح ماشي بزاف، نزيد شويه فلفل كحل، وعندي هنا شويه تاع الكمون. Voilà، نخلط bien، نزيد نص مغرف تاع طوماطيش concentrée، هنا je l'ai diluée في شويه ما، نخلط bien ونزيد الزيتون dénoyauté. Voilà. نخلط، نمرق شوية ونخلي la sauce ديالي طيب غردها وتشرب، ومن بعد نطفي لها كي يطيب لي الزيتون. هنا كيما راكم تشوفوا سخنت الزيت ديالي وجبت les croquettes باش نقليهم هكذا من les deux côtés. Entre-temps la sauce ديالي هنا راهي طيب، يطيب كلش ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاوليك le plat ديالي كيما راكم تشوفوا فيه. هنا درت هكذا les croquettes وحدهم ودرت la sauce وحدها، يعني اللي يحب يسقيهم باش يقعدوا هكذا croustillantes les croquettes، parce que كي ديروهم في la sauce راح يولوا طريين. وهاهم لهنايا راني سقيت شوية في assiette، يعني vraiment c'est un plat très très présentable كيما قلت لكم، sans viande, très très économique et en même temps il est très riche, riche en fibres, riche en calcium, riche en fer parce que فيه السلق تانيت. Voilà, c'était هذا هو الطبق ديالي تاع اليوم. اذا حبيتو ديروه للضياف يعني تقدروا ديروا معاه des morceaux تاع الدجاج ولا des boulettes de poulet haché ولا de viande hachée au choix. ان شاء الله عجبتكم l'idée ديالي تاع اليوم، وان شاء الله تسيوها. Et à bientôt ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحه.